جينا يا جمعي يا خيري شت الشتي واحر ربيعي وعلى الأرض هالتلج الكنداني مع تلج لبناني التقوا السوية بس التلوج الهاون بنيسان بدهن يدوبوا ويصبحوا طيوبوا وانتو التلوج اللي من قلب لبنان صيف وشتي مش ممكن تدوبوا. بس التلوج الهاون بنيسان بدهن يدوبوا ويصبحوا طيوبوا وانتو التلوج اللي من قلب لبنان صيف وشتي مش ممكن يدوبوا. كفوا بجمعيتكن بهالدار تضل خيرية ودرزية جمعية الورد الجميل زرار بفتحوا تينهدوا هدية جمعية العود الشجي أوتار جمعية الكلمات غنية والعين منظرها الحلو تا صار اجتمعوا سوا فيها رموش العين وعملوا عريف العين جمعية. كفوا سوا بجمعية كفوا بجمعيتكن بهالدار تضل خيرية ودرزية جمعية الورد الجميل ازرار بفتحوا تينهدوا هدية جمعية العود الشجي اوتار جمعية الكلمات غنية والعين منظرها حلو تصار اجتمعوا سوا فيها رموش العين وعملوا عريف العين جمعية. شاعر جبيني بعدني محني وللحب عمري ما ترجيته خمسين عام لأمتي غنيته بعتز بالشعر اللي غنيته. شاعر جبيني بعدني ما حنيت وللحب عمري ما ترجيته خمسين عام لأمتي غنيته بعتز بالشعر اللي غنيته ولولا شي مرة ما طلعت عالزيت بينسوا ضنا الشمع اللي ضويته. لك لولا شي مرة ما طلعت عالزيت بينسوا ضنا الشمع اللي ضويته. لا لا ما نسيوني أهل هالبيت ما البيت بيته لا ضليع حمدان وما في حدا بيشلحه بيته. خمسين عام خمسين عام خمسين عام الشعر مني اعطيت لك مين العطاني قد ما اعطيته بالشعراء بس اكيد هيك شنو الناس علي قلبي اوكي مين. شاعر جبيني بعدني ما حنايت والحب عمري ما ترجيته والحب عمري ما ترجيته شاعر جبيني بعدني ما حنايت والحب عمري ما ترجيته خمسين عام لأمتي غنيته بعتز بالشعر اللي غنيته لولا شي مرة ما رحت عالزيت بينسوا ضنا الشمع اللي ضويته. لا لا ما نسيوني أهل هالبيت ما البيت بيته لا طليع حمدان وما في حدا بيشلح بيته. ولا تفكروا جينا برحلتنا تنطط شي تروي بجيبتنا التروي الكبير بتنعمل بكير ونحنا اللي بيحبوا الشعر تروتنا. لا تفكروا جينا برحلتنا تنحط شي تروي بجيبتنا التروي الكبير بتنعمل بكير ونحنا اللي بيحبوا الشعر تروتنا. لكن كرامتنا بعز كبير بتنجح اذا كنتوا بحفلتنا انتو كرامتكن تمين كتير بكره احضروا بامروا جل حفلي تضل محفوظه كرامتكن. حلو كتير.
شكرا.